عليكم. اليوم رح فرجيكم طريقة تحميص الفستق السوداني، سهلة كتير وكتير طيبة. عنا 300 جرام من الفستق السوداني، وعندي معلقتين ملح وربع كاسة مي. أول شي رح أضيف المي على الملح وأغليهم، خليهم ليغلوا. هلا هيك غلى الملح، رح طفي تحتهم. ضيف الملح والمي على الفستقات. بدي احركهم منيح، زيدوا من الميات بصفيهم. شغلت الفرن بس من فوق على 150، وبضل كل 5 دقايق بفتح عليهم وبحركهم لمدة ربع ساعة بس. أول 5 دقايق بنحركهم تحريكة، بس يكون ماضي عليهم 5 دقايق. كل شوي بنحرك فيهم شوي وبنسكر. أكل وقت ربع ساعة، ما تحملوا 20 دقيقة، رح استناهم ليبردوا هلا. وهلا هيك صاروا جاهزين، وألف صحة وهنا، وكتير طلعوا طيبين.